قالت له ازاي يا حبيبي؟ قال لها ولا اعرفك ولا تعرفيني. راجل بيشحت هو وبنته، وبنته دي جميلة قوي. فالمهم في واحد مهندس شاف بنته وعجبته قوي، فراح عشان يخطبها من ابوها. فراح ابوها قال له لازم تنزل تشحت معانا 3 ايام. قال له عشان ما تعايرهاش بعد كده. راح الراجل موافق ونزل يشحت معاهم 3 ايام. اول يوم بيشحت، وتاني يوم بيشحت، تالت يوم بيشحت، والراجل عمال يعيط. فبيقول له يا ابني انت بتعيط ليه؟ هانت اهو اخر يوم النهارده وقرب يخلص. قال له يا عم انا مش بعيط عشان بشحت، انا بعيط عشان السنين اللي ضاعت في هندسة. واحدة فلوسها اتسرقت في الأتوبيس، فراحت القسم علشان تعمل محضر. فالظابط بيسألها انت كنت شايلة فلوسك فين يا ست؟ قالت له كنت شايلها في صدري. قال لها وانت ما حسيتيش؟ قالت له وربنا ما كنت أعرف إنه حرامي. واحدة كل ما تروح بيتها تلاقي واحد واقف عند البيت كل يوم على الحال ده، فهي فكرت ان هو بيحبها، فجت تسأله بتقول له انا كل يوم بشوفك واقف هنا، خير في حاجة ولا ايه؟ قال لها سريعة قوي شبكة الواي فاي بتاعتكم. لو عجبتكم النكت ما تنسوش الاشتراك في القناة واللايك للفيديو وتفعلوا زر الجرس علشان يوصل لكم كل جديد. سلحفة دخلت مطعم وطلبت رز، فالمهم الجرسون راح شايلها ومسكها رميها بره. رجعت له بعد شهر قالت له بس ما تزقش يا عم كده. واحد محشش عرف ان الشيطان شاطر فقرر يذاكر معاه. واحد بيقرا كتاب اسمه الرجل هو سيد المنزل، فمراته معدية فبتقول له مش هتبطل تقرا بقى كتب خيالية؟ واحدة اتخانقت مع جوزها، راحت فتحت الفيسبوك وكتبت أشعر بالطلاق. واحد رخم نزل الشارع ملقاش حد يرخم عليه، راح وقف قدام عمود النور وقال له عديني. 10 أغبياء قاعدين بيحششوا مع بعض، طب عليهم البوليس، 5 هربوا و5 استخبوا في عربية البوكس. واحد مروح من الشغل لقى مراته بتلم هدومها وماشية، فبيقول لها استني في ايه؟ قالت له انت مش بعتلي رسالة وقلتلي انت طالق؟ قال لها ده التليفون اتسرق. استنى اكلمه اشوف عمل ليه كده. اتصل بالحرامي بيقول له يا عم انت مش كفايه سرقت التليفون وقلنا ماشي كمان بتطلق لي الوليه؟ قال له ما بصراحه انت صعبت عليا، كل شويه تبعت رساله هات عيش هات لبن هات زبادي، قلت لما كفر عن ساعات ان انا سرقت التليفون وريحك. سألوا فار ليه بتحب البنات؟ قال لهم محدش عامل لي شخصيه غيرهم، لما بيشوفوني بيصرخوا بيحسسوني ان انا مهند. واحدة صحيت من النوم بتقول لجوزها انا حلمت ان انت جبت لي عربية وعلمتني السواقة. قال لها روحي كملي نومك يمكن تعملي حادثة. واحد راح البنك ودخل على الموظفة قال لها عايز افتح حساب يا كلبة، ما عجبهاش الكلام وراحت للمدير. راح المدير جاي بيقول له عيب يا استاذ الالفاظ دي، عيب ده انت في بنك محترم. قال له عايز افتح حساب يا حمار ب10 مليون دولار. قال له الكلبة دي ما جابتلكش عصير لحد دلوقتي؟ ديك وفرخة دخلوا سوبر ماركت علشان يشتروا بيض، فراح الراجل باصص لهم قوي كده قال لهم ايه ده انتوا مش بتبيضوا؟ راحت الفرخة مكسوفة قوي كده وراحت قالت له لا ده احنا لسه مخطوبين. واحد سرق كرسي من القهوة وطلع يجري، فالمهم صاحب القهوة طلع يجري وراه، فالتاني حس ان هو هيتمسك راح حاطط الكرسي في نص الشارع وقال له واحد شاي بعد اذنك. واحد بيسأل خطيبته حد مسك ايدك قبلي؟ فراحت سكتت، راح قايل لها انت زعلتي ولا ايه؟ قالت له لا ده انا بعدهم لك. ليه الغواصين بيتكلموا تحت المية بلغة الاشارة؟ قالك عشان الحيتان ليها ودان. حمار بيسأل حمار انت محشش؟ قال له لا مبرسم. جماعة واقفين، فواحد قال اللي بيخاف من مراته يجي الناحية دي، فكلهم جيهم من الناحية دي إلا واحد. فراح قايل له ايه يا معلم انت ما بتخافش من مراتك ولا ايه؟ قال له لا انا مراتي قالت لي ما تتحركش من هنا. واحدة اتصلت بأمها وقاعدة عمالة تعيط، فأمها بتقول لها مالك؟ قالت لها أنا جوزي بيخوني. قالت لها إزاي؟ قالت لها بيكذب عليا وبيقول لي إن هو بايت عند صاحبه محمد. قالت لها طب ما هو يمكن يا بنتي ما بيخونكيش وبايت عند صاحبه محمد. قالت لها إزاي وهو محمد بايت عندي أصلا؟
واحدة بتقول لجوزها عايزين نذبح خروفين بمناسبة 25 سنة على جوازنا. قال لها وايه ذنب الخروفين في غلطة ارتكبها حمار. واحدة بتقول لجوزها انا حلمت امبارح ان انت جبت لي عربية وعلمتني السواقة. قال لها خشي كملي نومك يمكن تعملي حادثة. مرة واحد بيسأل مراته بتحبيني قد ايه؟ قالت له بحبك قد ما انت بتحبني. قال لها يا ده انت قلبك اسود قوي. واحد غاب الدكتور وصاه يمشي على رجله 15 يوم. بعد اسبوعين بيتصل بالدكتور وبيقول له انا على حدود السعودية كمل ولا ارجع. مرة واحد شاف دكتور بيطري راكب حمار. قال اول مرة اشوف واحد راكب زباينه. واحدة بتسأل أمها ليه العروسة بتلبس أبيض يوم فرحها؟ قالت لها يا حبيبتي عشان ده بيبقى أسعد يوم في حياتها. قالت لها يبقى أنا عرفت ليه العريس بيلبس أسود. ليه الغواصين بيتكلموا تحت المية بلغة الإشارة؟ قالك عشان الحيتان ليها ودان. واحدة سمرة قوي لبست فستان أحمر لجوزها وقالت له دلعني. قال لها يا فحمة مولعة. واحد بتاع مخلل راح يتقدم لواحدة فمرضاش يقول لهم ان هو بتاع مخلل علشان خايف ما يرضوش بيه. فراح ابوها بيسأله انت شغال ايه؟ قال له انا تاجر قطع خيار. مرة واحد جاب خروف العيد قبل العيد بشهرين. المهم الخروف بيقعد معاه وياكل معاه ويشرب معاه ويتفرج على التلفزيون معاه. جه يوم العيد لقى الخروف بيعيط. قال له بتعيط ليه؟ قال له كل الناس جابت خرفان للعيد الا احنا. مرة واحد راح يشتري ساعة لقاها غالية اشترى 5 دقايق. حمار عادي وحمار وحشي عاملين سباق. المهم السباق ابتدى فالحمار العادي مش عايز يجري فبيسألوه ما بتجريش ليه؟ قال لهم عليا النعمة ما انا جاري غير لما تجيبولي بدلة زيه. واحد فتح محل ملابس فدخلت له واحدة قالت له انا عايزة تيشيرت العيل كده في تانية ثانوي. قال لها علمي ولا ادبي؟ واحد مسك ايد مراته وقال لها ياه ما نرجعش زي زمان. قالت له ازاي يا حبيبي؟ قال لها ولا اعرفك ولا تعرفيني. راجل بيشحت هو وبنته دي جميلة قوي. فالمهم في واحد مهندس شاف بنته وعجبته قوي فراح عشان يخطبها من ابوها. فراح ابوها قال له لازم تنزل تشحت معانا 3 ايام. قال له عشان ما تعايرهاش بعد كده. راح الراجل موافق ونزل يشحت معاهم 3 ايام. اول يوم بيشحت وتاني يوم بيشحت تالت يوم بيشحت والراجل عمال يعيط. فبيقول له يا ابني انت بتعيط ليه؟ هاني اهو اخر يوم النهارده وقرب يخلص. قال له يا عم انا مش بعيط عشان بشحت انا بعيط عشان السنين اللي ضاعت في هندسة. واحدة فلوسها اتسرقت في الاتوبيس فراحت القسم علشان تعمل محضر. فالظابط بيسألها انت كنت شايلة فلوسك فين يا ست؟ قالت له كنت شايلها في صدري. قال لها وانت ما حسيتيش؟ قالت له ربنا ما كنت اعرف انه حرامي. واحدة كل ما تروح بيتها تلاقي واحد واقف عند البيت كل يوم على الحال ده. فهي فكرت ان هو بيحبها فجت تسأله بتقول له انا كل يوم بشوفك واقف هنا خير في حاجة ولا ايه؟ قال لها سريعة قوي شبكة الواي فاي بتاعتكم. لو عجبتكم النكت ما تنسوش الاشتراك في القناة واللايك للفيديو وتفعلوا زر الجرس علشان يوصل لكم كل جديد. سلحفة دخلت مطعم وطلبت رز. فالمهم الجرسون راح شايلها ومسكها رميها بره. رجعت له بعد شهر قالت له بس ما تزقش يا عم كده. واحد محشش عرف ان الشيطان شاطر فقرر يذاكر معاه. واحد بيقرا كتاب اسمه الرجل هو سيد المنزل فمراته معدية فبتقول له مش هتبطل تقرا بقى كتب خيالية؟ واحدة اتخانقت مع جوزها راحت فتحت الفيسبوك وكتبت اشعر بالطلاق. واحد رخم نزل الشارع ملقاش حد يرخم عليه راح وقف قدام عمود النور وقال له عديني. 10 أغبياء قاعدين بيحششوا مع بعض طب عليهم البوليس 5 هربوا و5 استخبوا في عربية البوكس. واحد مروح من الشغل
لقى مراته بتلم هدومها وماشية، فبيقول لها استني استني في ايه؟ قالت له انت مش بعتلي رسالة وقلت لي انت طالق؟ قال لها ده التليفون اتسرق. استني استنى اكلمه اشوف عمل ليه كده. اتصل بالحرامي بيقول له يا عم انت مش كفايه سرقت التليفون وقلنا ماشي كمان بتطلق لي الوليه؟ قال له ما بصراحه انت صعبت عليا، كل شويه تبعت رساله هات عيش هات لبن هات زبادي، قلت لما كفر عن ساعات ان انا سرقت التليفون وريحك. سألوا فار ليه بتحب البنات؟ قال لهم محدش عامل لي شخصية غيرهم، لما بيشوفوني بيصرخوا بيحسسوني ان انا مهند. واحدة صحيت من النوم بتقول لجوزها انا حلمت ان انت جبت لي عربية وعلمتني السواقة. قال لها روحي كملي نومك يمكن تعملي حادثة. واحد راح البنك ودخل على الموظفة قال لها عايز افتح حساب يا كلبة، ما عجبهاش الكلام وراحت للمدير. راح المدير جاي بيقول له عيب يا استاذ الالفاظ دي، عيب ده انت في بنك محترم. قال له عايز افتح حساب يا حمار ب10 مليون دولار. قال له الكلبة دي ما جابتلكش عصير لحد دلوقتي؟ ديك وفرخة دخلوا سوبر ماركت علشان يشتروا بيض، فراح الراجل باصص لهم قوي كده قال لهم ايه ده انتوا مش بتبيضوا؟ راحت الفرخة مكسوفة قوي كده وراحت قالت له لا ده احنا لسه مخطوبين. واحد سرق كرسي من القهوة وطلع يجري، فالمهم صاحب القهوة طلع يجري وراه، فالتاني حس ان هو هيتمسك راح حاطط الكرسي في نص الشارع وقال له واحد شاي بعد اذنك. واحد بيسأل خطيبته حد مسك ايدك قبلي؟ فراحت سكتت، راح قايل لها انت زعلتي ولا ايه؟ قالت له لا ده انا بعدهم لك. مرة موبايل بيقول للشريحة روحي وانت طالق، قالت له يخرب بيتك والرصيد اللي في بطني. واحد خليجي بيسأل واحد مصري بيقول له انتوا ليه لما حد بيسألكوا سؤال بتردوا عليه بسؤال؟ قال له مين اللي قالك كده؟ مرة عفريت طلع لواحد غبي قال له اطلب أمنية، قال له المصحف ما معايا رقمها. واحد غبي اتقدم لواحدة علشان يخطبها، قالت له انا اسفة مش هقدر ارتبط بيك علشان جوايا شخص تاني. قال لها بطلي فلسفة بقى وقولي ان انت حامل. بيقول لك مرة واحد كان مخنوق من مراته فقال لها انا هروح اتجوز هيفاء وهبي، قالت له خلاص انا موافقة. قال لها انت يوم وهي يوم، قالت له لا. قال لها خلاص انت يومين وهي يوم، قالت له لا. قال لها خلاص انت 3 وهي يوم، قالت له برضو لا. قال لها طب انت عايزة ايه؟ قالت له انت يوم وانا يوم. مرة واحد غبي راح يشوف نتيجته في الامتحان لقى نفسه ساقط، راح مروح قعد يزعق لأمه، فأمه بتقول له يا ابني وانا مالي يا ابني؟ قال لها مش انت اللي قاعدة طول السنة بتتمرقعي وجاية اخر يومين تدعيلي؟ مرة 3 أطفال دخلوا محل لعب، أول واحد قال للراجل يا عمو عايز بالونة، راح الراجل جايب السلم وحطه وطلع يجيب البالونة، نزل من على السلم قال للتاني عايز ايه؟ قال له عايز بالونة. قال له طب ليه ما قلتليش وانا فوق؟ المهم ان هو طلع جاب له البالونة وهو فوق راح سائل التالت قال له عايز بالونة برضو؟ قال له لا. راح نزل من على السلم قال له امال انت عايز ايه؟ قال له عايز بالونتين. مرة واحد غبي سرق فلوس كتير فمش عارف يخبيها فين، فالمهم راح الصحراء قعد يحفر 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 لحد ما عمل حفرة غويطة، حط الفلوس فيها وجاب لوح خشب علم الحفرة وكتب عليه هنا مفيش فلوس. المهم واحد غبي تاني جه راح فاحت قعد يفحت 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 لحد ما خد الفلوس وراح كاتب على لوح الخشب حسنين ما خدش حاجة. مرة واحد أقرع حس إن في حاجة ماشية على دماغه، حط إيده على دماغه لقاها نملة، جه يشيلها قالت له استنى يا عم والنبي آخر مرة هتزحلق. واحدة أمريكية وواحدة مصرية وواحدة فرنسية قاعدين يجربوا صدى صوتهم، فالأمريكية قالت هلو صدى الصوت قال هلو، الفرنسية قالت بنجور صدى الصوت قال بنجور، المصرية قالت هي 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 صدى الصوت قال لها حبيبي يا أبو أشرف. مرة واحد راح يتقدم لواحدة طويلة قوي، فالمهم أبوها بيقول له المهر 500,000 جنيه، قال له ليه يا عم انت حاسب لي المتر بكام؟ مرة تلميذ قال لمامته هتيجي بكرة معايا المدرسة، قالت له ليه يا حبيبي؟ قال لها عشان الأستاذ قال اللي مش هيعمل الواجب هضرب أمه بالجزمة. مرة واحد حماته داستها عربية
فبيسألوه انت شفايفك سودا ليه كده؟ قال لهم من كتر البوس في الكاوتش. واحد صعيدي اشتغل سواق في باريس، فالمهم ركبت معاه واحدة عريانة، فطول الطريق عمال يبص عليها في المراية، فبتقول له انت اول مرة تشوف واحدة عريانة؟ قال لها لا، انا هموت واعرف انت هتطلعي الاجرة منين. واحدة حامل غبية قوي، الناس قالوا لها جوزك بيخونك مع واحدة تانية، فراحت رايحة لجوزها قالت له قولي الحقيقة وانا هسامحك، الواد اللي في بطني ده امه تبقى مين؟ واحد صعيدي حب يوصل بلده بسرعة، ركب القطر وفضل يجري فيه. مرة واحدة ست سايقة على الGPS، فراح قال لها انحرفي قليلا، راحت قلعة الطرحة. واحدة ست اتصلت بأمها وعمالة تعيط، فأمها بتقول لها مالك يا بنتي؟ قالت لها اتخانقت مع جوزي. قالت لها عادي، ما كل اللي جواز بيتخانقوا. قالت لها طيب قولي لي اعمل ايه في جثته دلوقتي. واحدة اتصلت بجوزها وهي متعصبة، فبتقول له انت فين يا زفت؟ قال لها عارفة محل الدهب اللي احنا شفناه امبارح اللي فيه الطقم اللي عجبك؟ قالت له اه يا روحي يا عمري يا حياتي يا قلبي. قال لها انا عند الحلاق اللي جنبه. واحد محشش قاعد جنب واحد صومالي، فالمهم المحشش بيبص للراجل قوي كده، فبيقول له انت صيني؟ قال له لا. راح المحشش ساكت وراح رجع كمان شويه، راح باصص له تاني قال له انت صيني؟ قال له لا يا عم مش صيني، فتعصب عليه. فالمهم المحشش سكت، وبعدها بشويه راح باصص له تاني قال له طيب امك صينيه؟ قال له يا عم انا صيني وامي صينيه. قال له امال انا حاسك ليه ان انت صومالي. واحد بيقول لصاحبه مراتي ماتت ومن الصبح مش عارف انزل ولا دمعة، مش عارف اعمل ايه. قال له تخيل ان هي رجعت. واحد مصري قاعد مع واحد امريكي، فالمصري بيسأل الامريكي انت ايه اخبار الدنيا معاك والدنيا عاملة ايه؟ فالامريكي راح قايل له بالنهار راكب همر وبالليل قاعد مع القمر. راح الامريكي بيسأل المصري انت ايه اخبار الدنيا معاك؟ قال له بالنهار راكب تريلا وبالليل قاعد مع غوريلا. واحد غبي بيعمل تحليل دم، فالدكتور بيقول له عندك سكر في الدم، فراح قايل للدكتور والله انت اللي عسل يا دكتور الله يبارك لك. سأل واحد محشش ايه هو الحب؟ قال لهم الحب عبارة عن حرفين، حمار بيكذب وبقرة بتصدق. مرة واحد منحوس عمل المستحيل علشان يسافر أمريكا، وفعلا سافر، وأول ما وصل هناك لقاهم عاملين مسابقة، اشترك في المسابقة، والغريب إن هو كسب المسابقة، وبعد ما كسب المسابقة لقى الجايزة إن هم عاملين رحلة لمصر. واحد بلدياتنا عايز يدي لابنه العيدية وهو ما معهوش غير 100 جنيه وعايز يديله 10 جنيه بس، راح مسح الصفر واداها له. واحد غبي بيعاكس في واحدة في التليفون، فبتقول له انت غبي، قال لها يخرب بيت اظهار الرقم ده. واحد جاب خروف العيد قبل العيد بشهرين، المهم الخروف بيقعد معاه وياكل معاه ويشرب معاه ويتفرج على التلفزيون معاه. جه يوم العيد لقى الخروف بيعيط، فبيقول له مالك يا معلم؟ قال له كل الناس ذبحت وجابت خرفان الا احنا. واحدة بتسأل امها ليه العروسة بتلبس ابيض يوم فرحها؟ قالت لها عشان ده بيبقى اسعد يوم في حياتها يا حبيبتي. قالت لها يبقى انا عرفت ليه العريس بيلبس بدلة سودا. واحد بيقول لصاحبه عايز اعمل مفاجأة لمراتي بمناسبة عيد جوازنا العاشر. قال له عايز تعمل ايه يعني؟ قال له بفكر اوديها الصين. قال له عيد جوازك العاشر وعايز توديها الصين؟ امال في ال20 هتعمل ايه؟ قال له هبقى اروح اجيبها. واحد غبي مسافر على الطيارة ومعاه قرد، فالمهم المضيفة قالت له ايه الحيوان الغريب اللي معاك ده؟ فراح القرد هزز لها دماغه وقال لها معايا معايا معايا. سباك اتخانق مع مراته وضربها كوع كسر لها الحوض. كهربائي اتجوز 3 عمل لهم مشترك. 2 أغبياء كان عندهم حصانين فعايزين يعلموهم علشان ما يتلخبطوش في بعض، فالمهم الأولاني راح قاطع ودن الحصان، راح يقول للتاني عشان يعرف بقى ان ده حصانه، قال له يخرب بيتك ما انا عملت برضو نفس الكلام. راح جاله تاني يوم قال له انا فقعت عين الحصان عشان ايه نعلمهم، قال له يخرب بيتك ما انا عملت برضو نفس الكلام، انت هتزهقنا ليه يا عم؟ خد انت الابيض واخد انا الاسود. واحد مسطول لقى قطة في الشارع خدها لمراته البيت، فبيقول لها شايفة القردة؟ راحت مراته قالت له لا ده قطة مش قردة. قال لها لا انا بكلم القطة.
واحد بخيل عزم صحابه على شوربة لحمة، فبيقولوا له انت جايب لنا شوربة لحمة من غير لحمة؟ قال لهم يعني هو شايل عروسة في عروسة؟ واحد جه يقتل صاحبه، فبيقول له قولي الشهادة بسرعة، قولي الشهادة بسرعة، قولي الشهادة بسرعة. قال له بكالوريوس تجارة. اتنين بلدياتنا ماشيين في الصحراء، فلقوا واحد بيصطاد، فالمهم واحد بيقول للتاني شايف العبيط بيصطاد في الصحراء؟ قال له يا عم ملناش دعوة، سيبك منه، قدف قدف. نملتين وفيل ماشيين مع بعض، فنملة بتقول للفيل ايه رأيك نلعب مصارعة حرة مع بعض؟ قال لهم وانا غبي هيبقى 2-1. جماعة بلدياتنا حبوا يفجروا عمارة، حطوا الكنابل في الدور الأرضي وطلعوا يستخبوا فوق السطح. حرامي وندل ماشيين مع بعض، فالمهم الحرامي قال للندل ايه رأيك اعلمك السرقة وتعلمني الندالة؟ قال له يا عم ماشي. فالمهم وهم ماشيين راح الحرامي سارق محفظة من جيب واحد، فالمهم قال للندل ايه رأيك شفت بقى انا علمتك السرقة ازاي؟ الراجل ما حسش بحاجة، قال له علمني الندالة بقى. قال له حرامي حرامي. جماعة بلدياتنا ماتوا غرقانين في غواصة، اكتشفوا بعد التحقيق ان واحد سمع الباب بيخبط بره، راح يفتح يشوف مين. واحد بتاع مخلل راح يتقدم لواحدة، فابوها بيسأله انت شغال ايه؟ فخاف يقول له ان هو بتاع مخلل لما يرضوش بيه، فراح قايل له تاجر قطع خيار. واحدة بتتصل بأمها وزعلانة وبتعيط، فأمها بتقول لها مالك يا بنتي؟ قالت لها جوزي بيخوني. قالت لها ازاي؟ قالت لها هو كمان بيكذب عليا وبيقول لي ان هو بايت عند صاحبه محمد. قالت لها يا بنتي ما يمكن ما بيكذبش عليكي وبايت عند صاحبه محمد. قالت لها ازاي ومحمد بايت معايا؟ واحدة بتقول لجوزها اذبح خروفين بمناسبة 25 سنة على جوازنا. قال لها وذنب الخروفين ايه من غلطة ارتكبها حمار؟ واحد حرامي دخل على راجل وست يسرقهم، فالمهم بيسأل الست بيقول لها اسمك ايه؟ قالت له اسمي مديحة. قال لها خلاص مش هقتلك علشان اسمك على اسم امي. فبيسأل الراجل قال له اسمك ايه؟ قال له اسمي فوزي وبيدلعوني بيقولوا لي يا مديحة. بيسألوا واحد بلدياتنا بيقولوا له عامل ايه في الصيام في الحر ده؟ قال لهم اسكتوا ده لولا الوضوء كان الواحد مات من العطش. واحد بيقول لعروسته لازم تعرفي ان كلمتي هنا زي الساعة، راحت بصله قوي كده قال لها لا بتقدم ولا بتأخر. مرة واحد بلدياتنا شاف الساعة 1 راح بسها. 3 أندال قرروا يسرقوا بنك، الأول دخل يجيب الفلوس والتاني استنى بره علشان يسرق منه الفلوس والتالت راح بلغ البوليس. واحد بلدياتنا اشترى موبايل، فبيقول لاخوه خد اكتب لي رسالة خطك أحسن من خطي. 3 ديابة هربانين من واحد بلدياتنا، فلقوا حمار بيجري جنبهم، فبيقولوا له انت بتجري ليه؟ احنا بنجري منه. قال لهم وايه يقنعوا ان انا حمار؟ مرة واحد بيقول انا بردان من السقعة، رد عليه واحد قال له انا حمدان من الجيزة. واحد بلدياتنا راح اشتغل سواق تاكسي في الصين، كل ما يشاور له واحد يقول له ايه انا مش لسه منزلك من شوية؟ ولد غبي راح للبقال وقال له يا عم عندك شوكولاتة ام 4 جنيه؟ قال له اه عندي. قال له طب بكام؟ مرة واحد بلدياتنا وقع من فوق عمارة 10 ادوار، فأول ما وصل للأرض الناس اتلمت وبتسأل فيه ايه؟ قال لهم والله ما اعرفش انا لسه جاي. واحدة وحشة قوي بصت في المراية وقالت حتى المرايات بيغشوها. واحد بلدياتنا راكب اتوبيس وجنبه واحدة ست، فالست دفعت وبتقول له واحد السيدة زينب، راح هو دافع واحد وقال له ابراهيم عبد الموجود. واحد كيميائي خلف ولد سماه سامي اكسيد الكربون. واحد بلدياتنا وقع في خلاطة الاسمنت، طلع منها بيقول يا لهوي على الملاهي. واحد بلدياتنا فتح كوفي شوب في الصين سماه فنجان شاي. واحد راح للشيخ قال له يا عم الشيخ انا عندي جن في البيت، راح الشيخ قال له اخلطه بسفن اب وادعيلي. مرة واحد حرامي غبي قوي دخل على بنك، فالمهم بيقول كله ينبطح، فكله انبطح الا واحد، فالمهم بيقول له انت ما انبطحتش ليه؟ قال له عشان انت حرامي غبي. قال له انت عرفت منين؟ قال له عشان ده بنك الدم. واحد لقى مراته قاعدة مع واحد صاحبه فراح دبحه،
قالت له غبي، بغباوتك دي هتخسر كل صحابك. واحد بيقول لمراته اجيب لك ايه هديه عيد جوازنا، تاخدي فلوس ولا تاخدي الموبايل بتاعي الجديد؟ فالمهم في بالها كده فبتقول ده بخيل، لو قلت له فلوس هيديني 200 جنيه، لا انا اخد الموبايل بتاعه. قالت له بقول لك ايه، اديني الموبايل بتاعك. قال لها طيب اكتبي عندك 0100 10 20. واحد بلدياتنا لقى 10 جنيه على الارض، شالها وحط 50. دكتور اسنان مصاحب واحده خلع منها. واحد بيقول لي صاحبه لو طلع لك اسد وانت بتصلي هتكمل صلاتك؟ قال له لو فضلت على وضوئي. واحد قلبه وقف نزل يزقه. جماعة بلدياتنا ماتوا في غواصة، وبعد التحقيق اكتشفوا ان واحد سمع الباب بيخبط راح يشوف مين. بلدياتنا اشترى منبهين، واحد عشان يضرب والتاني عشان يحوش. قط بيجري ورا قطة علشان يبوسها، خبطتها عربية فماتت، قال لها روحي خلي الشرف ينفعك. واحد بلدياتنا راجع من امريكا فبيحكي لابوه وامه الحاجات الغريبة اللي شافها، فبيقول لهم ده انا شفت واحد واقع من فوق عمارة طويلة قعد 3 ايام ينزل. فامه بتسأله بتقول له يا ابني ده مات؟ راح ابوه ردد عليها بيقول لها يعني هو يقعد 3 ايام من غير اكل وشرب؟ اكيد مات. واحد بلدياتنا راح حفلة تنكرية قطع دراعه. حرامي وندل ماشيين مع بعض، فالحرامي بيقول للندل ما تعلمني الندالة وعلمك السرقة. قال له طيب، راح سارق محفظة واحد وهم ماشيين في الطريق. قال له يا عم محدش حس بحاجة، علمني بقى الندالة. قال له هعلمك الندالة. راح ماسك فيه وقال حرامي حرامي. واحدة سمرة بتجري طلع لها أسد، فالمهم قالت له والنبي ما تاكلنيش. قال لها أنا أصلا الدكتور محرج عليا ما اكلش المشوي. واحد بلدياتنا لغى ميعاده مع الدكتور علشان مريض. واحد أحول جت طوبة في صدره قام بص وراه. واحد حماته ماتت فبيسأل على سبب الموت، قالوا له تسمم. قعد يضحك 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 يضحك، فبيقولوا له انت بتضحك ليه؟ قال لهم اكيد ده عضت لسانها. واحد احول غمز لبنت دخل في العمود. واحد لقى مراته قاعدة مع واحد صاحبه راح ذبحه، قالت له غبي، وبغباوتك دي هتخسر كل صحابك. مدرس كيمياء اتجوز خلف واد سماه سامي اكسيد الكربون. واحد حرامي غبي قوي دخل بنك وقال كله ينبطح على الارض، كله انبطح الا واحد بس فضل يضحك. فبيقول له انت بتضحك ليه؟ قال له اصل انت غبي. قال له انت عرفت منين؟ قال له اصل ده بنك الدم. واحد بلدياتنا وقع من فوق عمارة 10 ادوار، لحد ما وصل على الارض الناس اتلمت وبتسأل فيه ايه، قال لهم والله مش عارف انا لسه واصل حالا. واحد بلدياتنا حب يعمل ليلة حمرا ولع في الشقة. واحد بخيل مات لقوه كاتب رسالة ما تغسلونيش انا مستحمي. واحد بلدياتنا قفل الباب على صباعه، الباب ورم. ديك بيقدم فوق شجرة والشجرة تحتها ثعلب، فالثعلب بيقول للديك بعد ما خلص مش عايز تنزل نصلي جماعة؟ واحدة غبية جوزها اتأخر عليها في الشغل، فبتقول له ما انا خايفة لا يكون جوزي اتجوز عليا. قالت لها اتفقلي خير ما ممكن يكون عمل حادثة. واحد راح يخطب واحدة عجبته، فأهلها بيقولوا له ده لسه بتدرس. قال لهم خلاص ابقى اجيلكوا كمان نص ساعة. واحد بلدياتنا دخل على ابن عمه لقاه بيلعب طاولة مع الحمار، فبيقول له بتلعب يا ابني طاولة مع الحمار؟ قال له اسكت ده انا مغلوب لحد دلوقتي يجي 20 دور. ليه الغواصين بيتكلموا تحت المية بلغة الإشارة؟ قالك عشان الحيتان ليها ودان. واحد غبي جاله جواب، فالمهم مكتوب فيه صندوق بريد صاد به 44، ما فهمش يعني ايه، فراح يسأل صاحبه قال له ايه اللي مكتوب ده، يعني ايه صندوق بريد صاد به 44؟ قال له يعني بيقول لك عايز صندل بني مقاس 44. واحد بلدياتنا سرق 1,000,000 جنيه وحطهم في حفرة وكتب عليها مفيش حاجة هنا. حمدان ابن عمه كان ماشي وراه فراح واخد الفلوس وكتب عليها حمدان ما خدش حاجة.
واحد بلدياتنا رايح البنك ومعاه حبل، ابن عمه بيقول له هتعمل ايه يا ابني بالحبل ده؟ قال له عشان نسحب الرصيد. واحدة جوزها غاب عن البيت لمدة أسبوعين، فراحت واخدة ابنها الصغير وراحت القسم علشان تعمل محضر. فالظابط بيسألها بيقول لها مواصفات جوزك ايه يا ست؟ قالت له طويل وابيض وشعر اصفر وعينيه خضرة. فراح ابنها بيقول لها يا ماما لا مش كده. قالت له اسكت يا واد يمكن يجيبوا لنا واحد احسن. واحد غبي واقف قدام التلاجة عمال يفتح الباب بالراحة شوية شوية ويقفل الباب بالراحة شوية شوية. صاحبه شافه فبيقول له انت بتعمل ليه كده؟ قال له هموت واعرف واشوف مين اللي بيطفي النور جوه. واحد حب يخوف حماته دلق على وشه مية نار. مدرس كاتب على التختة جمل، فالمهم راح له مفتش من التربية والتعليم، فراح مقوم أول طالب قال له اقرا لي اللي مكتوب على التختة ده. قال له ده مل. قال له غلط خليك واقف. راح مقوم التاني قال له اقرا لي اللي مكتوب على التختة ده. قال له ده مل. قال له غلط خليك واقف. راح مقوم التالت نفس الكلام. راح باصص للأستاذ قال له ايه الحكاية؟ أنا كل ما أقول لهم اقروا لي اللي مكتوب على التختة ده يقول لي ده مل ده مل ده مل. هو ايه في ايه؟ قال له مش عارف والله اديلهم كده يدولي كده. واحدة دخلت على جوز بلدية